Hi حبايب قلبي، كيفكن؟ ان شاء الله يكون نهاركن حلو. بفيديو اليوم رح اعمل انا وياكن اطيب وصفة لتتبيل الدجاج بطريقة كتير سهلة وبسيطة. قبل ما بلش الفيديو ما تنسوا تكبسوا زر الاشتراك وتفعلوا الجرس. وهلأ خلونا نبلش. هون مثل ما شايفين عندي 2 كيلو من الدجاج، بنغسلهم كتير منيح وبنضيف حامض. هلأ خلونا نبلش. بالبداية رح استخدم توم، بهرسهم كتير منيح بقلب بعض، ورح اضيف مكعب ماجي، وكمان منضيف زيت. مثل ما شايفين طريقة كتير سهلة. وهلأ رح اضيف معلقة صغيرة 7 بهارات، معلقة صغيرة بابريكا، بنحط شوي صغيرة فلفل أسود، وآخر شي منضيف معلقة أكل صلصة. وهلأ أكيد بخلطن كتير منيح بقلب بعض. هيك صارت عندي جاهزة. وهلأ بناخدها على الفرن على درجة حرارة 180 لمدة نص ساعة. بهيدا الوقت رح حضر أنا وياكن رز. منضيف مكعب ماجي، منضيف معلقة صغيرة عقدة صفرة، ومنضيف شوي بهار أسود، وأكيد ملح حسب الرغبة. وهلأ بنخلطن كتير منيح بقلب بعض وبنرفعن على النار بهيدا الشكل. هيك صارت عندي جاهزة. ألف صحة وهنا على قلبكن يا رب. ما تنسوني من ال like والاشتراك. Bye bye.